لان ضروري كيتحط واحد الجدول او كتعطى بعض الاسئله في هذا Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va maîtriser la fiche de lecture d'Antigone de John Anhui. Donc, on commence par... Donc, la fiche de lecture, خصكم تضبطوها مزيان لأن ضروري كيتحط واحد الجدول أو كتعطى بعض الأسئلة في هذا الفيش. Donc, خصكم تضبطوها كلها وتبعوا معايا مزيان. Alors, on commence par le titre de l'œuvre. العنوان هو Antigone. والله يخليكم Antigone ملي كنكتبوها كنكتبوا A majuscule و on doit souligner Antigone لأن إلا كتبتيه Antigone بوحدها بلا ما تسطر عليها غادي تكون الشخصية ديال Antigone، ولكن ملي كنسطروا عليها عاد كيكون titre de l'œuvre صحيح. Alors, le nom de l'auteur c'est John Anhui. Alors, John avec J majuscule parce que c'est un pronom et Anhui, toutes les lettres sont en majuscule parce que c'est un nom. Hein? Donc, on passe la date et lieu de naissance. يعني فوقاش خلق وفين. En 1910 à Bordeaux. Bordeaux, c'est une ville en France, bien sûr. La date et lieu de décès تاريخ ومكان الوفاة en 1987 à Lausanne en Suisse. Lausanne مدينة في سويسرا. Donc on passe la date d'écriture de l'œuvre تكتبات هاد l'œuvre en 1942. Date de publication سنة ديال الإصدار c'était en 1944. L'époque. Alors l'époque 20e siècle. 20e s'il vous plaît, essayez de l'écrire de cette façon-là. حاولوا تكتبوها هكذا ماشي ديك 20 اللي كنعرف بهاد نو بهاد الارقام، لا بهاد كنديروها بالارقام الرومانيه. ليبوك يعني فوقاش تكتبات هاد ليبوك اللي تكتبات فيها هاد لوفغ من طرف جون انوي. بيان سور كنمشيو لهاد 1942 كنغطيو هاد جوج ارقام توالى وكان هاد 19 كنزيدوا عليها واحد دونك كتعطينا 20. دونك ليبوك سي لو 20e siècle. ليبوك دي ايفينمون يعني المرحله التاريخيه اللي كانوا فيها الاحداث ديال هاد القصه هادي راها كانت بوندون لونتيكيتي غريك. كنقصدوا بها العصور اليونانيه. الوغ في هاد العصور اليونانيه هي فوقاش وقعات الاحداث ديال أنتيغون وكنكتبها لنا صوفوكل. حنا نشوفوها من بعد. كنكتب هاد المسرحيه صوفوكل ومن بعد عاودها جون انوي. حنا غادي نوصلوا لها ونشرحوها مزيان. الوغ on passe au lieu des événements. Le lieu des événements تاب يعني المكان ديال الاحداث اللي وقعوا ديال أنتيغون. وقعوا الاحداث في تاب، واحد البلاد سميتها تاب وتي اتونسيون تي ماجيسكول. لو او بيان كنقولوا لو بالي دو تاب يعني القصر ديال تاب. Alors attention, pour Thèbes, c'est en majuscule. هي باش نفكركم. Alors شنو هما الحويجات اللي كنكتبوهم دائما en majuscule واخا في وسط لي فراز واخا. Alors عندك le nom et prénom donc les noms وكاين le nom des pays بحال هكا اسم ديال الدول او لو نون دي فيل اسماء المدن بحال باريس بحال فاز بحال مراكش. وكاين حتى لو نون دي زانيمو دوميستيك سميه ديال الحيوانات اللي عندك في الدار. باغ اكزومبل اللي عندك واحد لو شيان سميتو بوبو ديك بي كنكتبوها ماجيسكول. عندك ان شا كي سابيل مينو دونك ام ماجيسكول. دونك اون كونتينيو. سمحوا لي على هذا التدخل ولكن كان ضروري منه باش عمرنا ما نكتبوا تاب اون مينيسكول جامي. دونك لو طون دي ايفينمون يعني فوقاش وقعت هاد الاحداث ديال المسرحيه ديالنا وقعات هاد الاحداث
à l'aube. l'aube يعني في الوقيته ديال الفجر. حيت اونتيغون كانت خرجات في الفجر باش تحاول تدفن الجثه د خوها، وهذا الشيء غادي نوصلوا ان شاء الله في دوطخ فيديو ونشرحوا لكم مزيان. فوكاليزاسيون او لا بوين دو فيو. الوغ في اونتيغون لا فوكاليزاسيون اللي عندنا او بوين دو فيو اللي عندنا زيرو. لو بوين دو فيو زيرو، عقلوا عليها الله يخليكم مزيان. الوغ هي باش نذكركم شنو معنى فوكاليزاسيون زيرو او بيان بوين دو فيو زيرو، هي ملي كيكون عندنا لوتور او لو ناراتور سي تو sur tous les personnages، كيعرف كل شيء على لي بيرسوناج كاملين. الوغ ملي نشوفوا فوكاليزاسيون زيرو ما تفكروهاش زيرو كوم زيرو نيميرو، لا، تفكروا زيرو بحال الكره الارضيه كي كنقول انا التلاميذ ديالي. الوغ فوكاليزاسيون زيرو بحال الكره الارضيه، يعني كيعرف كل شيء على كل شيء. لو ناراتور سي تو sur tous les personnages، كيعرف كل شيء على جميع الشخصيات. و il sait ce qu'il ressent، كيعرف باش كيحسوا. il sait ce qu'il pense، كيفاش كيفكروا هاد لي بيرسوناج. il connaît leur passé، كيعرف الماضي ديالهم et leur avenir والمستقبل ديالهم. الوغ ملي كيكون عندنا لو ناراتور سي تو sur tous les personnages، كيعرف كل شيء على لي بيرسوناج كلهم ديالنا، كنسميوها فوكاليزاسيون زيرو ou bien point de vue zéro. Alors je passe le genre de l'œuvre. Alors le genre de l'œuvre ديال Antigone c'est une tragédie moderne، واحد التراجيديا اللي هي حديثه. لان فوقاش تكتبات en 1942 وفوقاش تنشرات en 1944، يعني سي مودرن. وعلاش قلنا عليها تراجيدي؟ اون تراجيدي هي واحد القصه او واحد لوفر كتكون تكتبات اللي كتنتهي بالموت ديال عده شخصيات. هذا هو التعريف ديال لا تراجيدي. دونك لا تراجيدي كيكون عندنا واحد لوفر او كيكون عندنا واحد القصه واللي كتسالى باش qui se termine par la mort d'une ou de plusieurs personnages، كتنتهي بالموت ديال بعض او الاغلبيه ديال لي بيرسوناج ديالها. Alors يا اما كنقولوا تراجيدي مودرن او لا او بيان تراجيدي رينوفي. علاش رينوفي؟ سي اون تراجيدي فهمناها وعرفناها، ولكن رينوفي علاش؟ باسكو هاد اونتيغون ديجا تكتبات، ديجا ايكريت بار سوفوكل، ديجا تكتبات بار سوفوكل، تكتبات من طرف سوفوكل في الوقيته ديال لونتيكيتي غريك، يعني شحال هادي بزاف. الوغ تكتبات ولكن جا جون انوي وعاود كتبها، دونك الي ريكريت بار جون انوي، يعني ماشي جديده. دونك جو باس لو كونتكست هيستوريك، يعني الاطار التاريخي اللي تكتبات فيه هاد لوفر. Donc c'est entre la première et la deuxième guerre mondiale، يعني تكتبات ما بين الحرب العالميه الاولى et la seconde guerre mondiale، يعني او la deuxième guerre mondiale، يعني الحرب العالميه الثانيه، ما بين الحرب العالميه الاولى والثانيه. دابا غادي ندوز انا وياكم لسيغتان اوفراج دو لوتور. اللوتور ديالنا اللي هو جون انوي فيتكتب لنا لو بال دي فولور، كنقصدوا بها الحفل الموسيقي او الحفل الراقص ديال لي فولور ديال الشفاره، يعني ديال الشفاره. دوزيام اوفر اللي نقدروا نقولوا لو فواياجور سون باجاج، يعني المسافر بدون متاع. اتونسيون باجاج سون اس، لان شي وحدين كيغلطوا كيزيدوا لها اس. دونك ابخي عندنا لالويت، يعني واحد الطائر سميتو الويت. دونك حتى هذا واحد من لي زوفراج د لوتور جون انوي. Alors on continue par le registre de langue ou bien niveau de langue. Ici في Antigone عندنا اللي كيغلب هو اللونغاج courant et parfois كنلقاو اللونغاج familier. Alors كيف كتعرفوا اللونغاج courant c'est le langage standard العادي اللي كنكتبوا به كنكتبوا به وكنهضروا به. دونك لونغاج كورون، ولكن فاميليي بارفوا كنلقاوه. الوغ غادي نوصلوا ان شاء الله لي ريزومي، ان شاء الله الريزومي ديالها، وغادي نشرح لكم مزيان فوقاش كيكون الكورون فوقاش كيكون فاميليي. دونك ندوز لو ريجستر ليتيرير او لا توناليتي. دونك il s'agit du registre tragique. كيف كتعرفوا le registre tragique
كيكون فيه لو سونتيمون دو فاتاليتي دو لا مور يعني ديال الموت كيكون لابسونس دو ديسو ما كيكونش عندنا الحل المشكل وكيكون لامبويسونس سونتيمون دامبويسونس فاس ا اون كاتاستروف وكتكون لا مور دون و دو بليزيور بيرسوناج يعني كيكونوا المصائب وكيكون الموت والوفاه ديال لي بيرسوناج او بعض البيرسوناج تيب دو تكست الوغ عندنا هنا ارغومونتاتيف دونك كتكون لا تيز وكيكونوا لي زارغومون لو تيم برينسيبال لو تيم برينسيبال اللي عندنا لي تيم برينسيبال اللي عندنا في انتيغون ديال جون انوي عندنا لا مور الموت لانجوستيس يعني العكس ديال لا جوستيس اللي هي الظلم لو سويسيد يعني الانتحار لا فاتاليتي الموت لا مور لو دوفوار الواجب اذا هادو لي تيم اللي يقدروا اللي هما برينسيبو عندنا في انتيغون الوغ ندوزو دابا لي بيرسوناج برينسيبو لي بيرسوناج اللي عندنا في انتيغون لي برينسيبو عندنا انتيغون الا لاحظتوا هنا ما سطرتش عليها لان الا سطرت عليها غادي يكون تيتر دو لوفر ولكن الا ما سطرتش عليها غتكون بيرسوناج كيف كتشوفوا دونك كاين انتيغون كاين كريون كريون هو خالها يعني لونكل ماتيرنيل ديالها ايمون اللي هو ولد كريون اتونسيون عقلوا على بحال هاد الحويجات ايمون سي لو فيس دو كريون ولد كريون وهو كان الخطيب ديال انتيغون وكاينه اسمين اسمين سي لا سور دانتيغون دونك اسمين سي لا سور دانتيغون و ايمون هو لو فيونسي الخطيب ديال انتيغون و كريون سي لو بير دو ايمون لو بير دو ايمون لان ايمون راه كيجي لانتيغون ولد خالها لو فيس de Crayon, le fils de l'oncle maternel. Je passe aux personnages, d'autres personnages. Alors, il y a la nourrice, ou le كنسميوها نونو, هي اللي كانت مكلفة بالتربية ديال أنتيغون وإسمين. عندنا Eurydice, c'est la mère de Aimon, الأم ديال Aimon, ou l'épouse de Crayon, الزوجة ديال Crayon. عندنا les gardes يعني الحراس عندنا ثلاثة الحراس كاين لو ميساجي لو ميساجي هو اللي غادي يظهر في التالي ديال الأحداث وغادي يجي بوغ انونسي لا مور دو ايمون غادي يجي انونسي لنا الموت الوفاة ديال ايمون وكاين لو باج هو المرافق ديال كريون المرافق ديال الملك الوغ بالنسبه لو كور و لو برولوغ الا لاحظتوا ما دخلتهمش مع لي بيرسوناج الوغ كاين اللي كيدخلهم مع لي بيرسوناج ولكن خصنا نعرفوهم شكون هما الوغ بالنسبه لو كور il interviendra pour parler de la tragédie كتكون المسرحيه خدامه وكيجي هو كيتدخل باش كيهضر لنا على هاد التراجيديا اللي كنعيشوها مع في لا بييس كنعتبروه هو لو بورت بارول دو دراماتورج يعني هو اللي كيتكلم باسم الكاتب ديال المسرحيه وهذا لو كور هو اللي il prédit la destinée des personnages كيجي يتنبأ لنا بالمستقبل او بشنو غادي يوقع لي بيرسوناج هذا هو اللي كاين اذا هو ماشي واحد من الشخصيات اللي عايشه في القصر ولا من الشخصيات ديال لوفر او المسرحيه ديالنا ندوزو لو برولوغ هو كيجي il présentera في الاول كيدخل و il présente au début de la pièce les personnages هو اللي كيقدم لنا لي بيرسوناج ديال لا بييس تياترال هو اللي كيقدم لنا الشخصيات ديال المسرحيه il annonce l'avenir des personnages هذا هو اللي كاين دونك هاد الجوج لو كور لو برولوغ ما خصناش ندخلوهم مع لي بيرسوناج الوغ ميرسي بوكو نتمنى انكم تكونوا استفدتوا مزيان معايا في هاد لافيش دو ليكتور انتيغون الحاجه اللي ما عرفتوهاش عاودوها عاودوا لا فيديو بليزيور فوا وساهموا الله يخليكم في النشر ديالها باش يستافد الجميع ونتمنى لكم مزيد من النجاح والتفوق والتألق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته